جوات بالكيس، ما تضحكوا على المقاس اكيد. هيك بيجي. اشتريت من مكة المكرمة اللي اشتريت، شفتوا انا اخذته كرمال حيوان الرحمة. اخذت العيون. تعملوا like و subscribe وتفعيل الجرس. كتير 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 بتجنن. يا مساء النور، يا مساء الورد، يا مساء الياسمين، يا مساء الفل على كل بنت حلوة عم بتشاهدني. كيفكم؟ ان شاء الله مناح، اموركم منيحة، الصحة منيحة، ومساء الورد على اي شخص بيشاهدني من اي دولة، من اي مدينة، من اي مكان. بحبكم كتير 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 واشتقت لكم بنات. الحلقة اليوم اكيد رح يكون فيها بنات، واكيد فيها هيك يعني اكل وشرب وهيك شيء. فالحلقة اليوم للبنات. طلب طلبية لشيء من شيئين عفوا، يعني هيك خفيفة بسيطة كتير حلوة، أنا متأكدة رح تعجبكم، وكان في خصم كتير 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 كويس. رح نبلش أنا وأنتو سوا ونقول بسم الله توكلنا على الله. واللي عجبكم في الطلبية قولوا لي، تمام؟ واللي ما عجبكم كمان قولوا لي. بحبكم كتير، ويلا نبلش نقول بسم الله توكلنا على الله. يلا. وهلا أحسن لقطة عن جد بنات، أحسن لقطة هي هي، أنا بموت فيها وأنتو كمان بتموتوا فيها بنات من غير كذب. هي لما بنفتح عن جد الكيس، ما تضحكوا على المقاس أكيد كبير، أخذته من المطبخ لأنه طبيعتي فوق وأنا ما في أطلع لفوق. فشوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، هذا هو الكيس. تعالوا مثل ما بيعملوا البنات، تعالوا نبلش ونقول بسم الله توكلنا على الله. نشوف شو في أول كيس. نبلش من الصغير لحد الكبير. أخذت هيدا ال stickers، تمام، تبع الأظافر. okay، هلا رح أقرب لكم مشان تشوفوا. شفتوا؟ في ناس عم بتساعدني من ورا بتقلي كيف اشوف الكاميرا. فهيدي هي ال stickers، رح اقوم لافرجيكم اياها مشان تشوفوا ال stickers كيف. هي هي، شفتوا؟ ما شاء الله تبارك الرحمن. اخذت العيون، اخذت العيون، بظن هي فيها قطعتين على ما اظن. على فكرة العباية رح يسالوني على العباية، انا اخذتها من محل 1000 خامة وكثير quality كثير حلوة، عن جد بنصحكم فيها. هاي اول قطعة. نقول بسم الله. بدي ابلش من الصغير للكبير. بس يلا نبلش هذا هو اللي قدامي. تمام، ما بعرف اذا رح اقوم لافرجيكم، اشوف ببين لما بقعد ببين، ها هيك ببين. شوف ما شاء الله تبارك الرحمن ببين. شفتوا؟ هذا اخذته مع تنورة، عن جد القماش بيجنن، بيجنن القماش عن جد بيجنن. حوقف لفرجيكم. شفتوا؟ هذا اخذته مشان في هون طلبية كمان لتنورة، حطه هون. ايوه اخذته مع هي اللي عن جد عملت صراع انا واهل البيت، ناخدها ما ناخدها، ناخدها ما ناخدها، ناخدها ما ناخدها. شفتوا ما شاء الله تبارك الرحمن، حلوة ببين. شفتوا ما شاء الله. شوفوا هاي رح اوقف لكم. انا هذا اخذته كرمال هي. شفتوا بنات؟ لازم انزل كتير لحد ما تشوفوا. شفتوا؟ انا اخذته كرمال هي. شوفوا ما شاء الله، شوفوا ما شاء الله. اذا بتبين والله مش كتير، يعني تعملوا طبق وسمعتوا. شفتوا؟ هاي اكبر بكتير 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 بكتير. شوفوا كمان هذا اشتريته حق العباية تبع النمر تحت. هذا ديزي مثل الساعة اللي عندي. okay شفتوا ما شاء الله. هو. هذا هو. بين هي. الكاميرا مش لازم تعمل focus. هاي هي، هي أول اكسسوارز أخذناها. معلش الناس راح تكتب في التعليقات ليش حاطة الكلينكس، لأنه الطرف جانا وسخ عشان هيك. وهي كمان stickers للأظافر. okay هقوم افرجيكم. هاي هن. ليش ما اللي طلبت انا؟ هاي والله بس كبيرة. بس كبيرة. طلعت مشان تنورة. طلبتها مشان التنورة، وهيدا اللي قلت لكم مشان هيك، ما يعني من غير ما افتحها. المهم هي تبع الراس هيك بتجي. تمام، افتح لكم اياها شوي. هيك بتجي. انا طلبت بس اطلع، كان بدي اياها بيج بس اهل البيت حابينها سودا. تمام، باينة. هاي هي. شوف شوف شوف. بعدين هيدا calendar تبع رمضان. هاي اخدتها حق الايد، تبين؟ بس عشان كده هاي هي، شفتوا؟ كتير حلوة وبتلمع. شوفوا كل الاكسسوارز تبع SHEIN كلياتهم بيلمعوا، خصوصا بالليل بتعطي لمعة كتير هيك ناعمة وكتير حلوة، كأنها عن جد يعني real مش fake، يعني مش يعني. أخذنا هذا تمام تبع النمر. أنا بموت شي اسمه tiger، يبين. هذا أهل البيت اللي اختاروا هذا اللون. أنا كنت راح آخذ اللون الثاني بس قالوا لي هذا اللون، بس أنا حبيته عشان كرمال هاي التعليقة. شفتوا؟ بس هي أنا بتبين لها علاقة، بس الثانية يعني يا رحيم، بس هي أحسن صح؟ تمام، هذا هو ببين هيك بيجي، يعني تحمي فيه، مشان ما نكونوا كذابين، موبايل، perfume صغير، يعني حلو عن جد، حتى quality والله quality، يعني ما مبين ولا عيب. هاي طلبية تبع اليوم ما مبين ولا عيب عن جد، quality. فهذا كمان كان عليه خصم بنات. هاي ساعة عاملين عليها تخفيض، مثل ما لا تعرفون. كيف جاتكم بنات؟ شوفوا الحركات. أقوم كرمالكم، أنا ما عندي مشكلة. شوفوا مو حلوة عن جد، مو حلوة. أعملكم هيك. تبين. شفتوا كيف؟ ها بس للأسف فيها فص واحد خربان من هون، بس يلا ما مبين كتير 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 حلوة. تمام، بس افرجيكم هيك. هاي هلا هاي الستيكرزات، عن جد بحب الستيكرزات، وهلا رح احطهم، ولما رح اطلع للكوفي رح اسوي لكم شو عملت وشو لبست في ايدي. تمام يا بنات، فهاي كمان الستيكرزات اللي اشتريتها. هذا شو؟ هذا خاتم، خليه اخر شي نشوف. هاي اكسسوارز خليهم اخر شي. اشتريت جزمة، الله يعافيكم، فرجيكم الجزمة وبعدين شو بدي احكي؟ يا دمار يا حركات يا بركات، شو هذا؟ تحية من لهديك ال YouTubers اللي بيقول حركات البركات. لكن الجزمة عن جد كتير بتجنن. رح فرجيكم كمان قصص اشتريتها، تمام؟ خليتها لحد ما فرجيها معكم. شوفوا شوفوا يا بنات، عن جد انا على فكرة اشتريت بنطلون رح فرجيكم اياه هلا. هلا اشتريته في مكة، كلياته فصوص. واشتريت كمان هديك القميص كلياته فصوص كرمال البنطلون، وهذا كمان اشتريته كرمال البنطلون. شوفوا ما شاء الله، يعني quality. شوفوا شوفوا عن جد quality. الناس اللي بدها تشتري هيك حق العيد وهيك شي تعتمد شي ان. شوفوا الله يعزكم، كتير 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 بيجنن، بيبين كل شي. شوفوا ما شاء الله، شوفوا، شفتوا الفصوص؟ شفتوا؟ ما شاء الله تبارك الرحمن، عن جد كتير بيجنن. وعلى فكرة كان عليه خصم، مشان هيك قلت لحق، لأنه ضل على ما أظن بس ال36، أنا بلبس ال36. شفتوا؟ والله بجنن قسما بالله. أنا هلأ رح أجيب البنطلون بنات لأفرجيكم البنطلون اللي اشتريت من مكة المكرمة، اللي اشتريته كرمال هيدا هيدي الجزمة. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن ببين، شفتوا؟ هو بيجي هيك تمام. فاشتريته اي مشان هاي الحركة، هاي الحركة بنات الله يعزكم. شوفوا الجزمة بتكون من هون normal تمام، بس في هون كتير حركة كتير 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 حلوة. شفتوا؟ انتم ما بتخيلوها معي، اكيد لما رح البس ال outfit رح فرجيكم اياه. شفتوا؟ كتير حلو وبيجي مرتب. فان شاء الله نهريهم بالهنا وبالصحة وطولة العمر. فهذا هو البنطلون يا بنات، حتى القماش كتير حلو. هاي من ناحية. هلا نجي نحكي على ال palette اللي اشتريت، بدي احكي لكم اياها تبع Essence اللي هي هاي، كتير حلوة كتير بتجنن، كتير بنصحكم بيها. لازم اعمل هيك للمراية لانه هلا فهي هي انا استعملتها يومين هاي، فكتير الالوان بتجنن عن جد، كتير الالوان بتجنن، خصوصا هيدا البرتقالي وهذا، خصوصا الناس اللي بتعمل عدسات، يعني بتبرز العدسات اكتر واكتر، بتعطيها هيك لون بكتير بجنن. فاعتمدوها وعليها خصم. هي الالوان كلها مبينة ولا اقوم ابين لكم؟ شفتوا؟ هاي هي الالوان، كتير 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 بتجنن. وهيك يعني رايحة، يعني ما بعرف كيف لكم، على صيفي، على كتير حلوة. تمام، حتى هذا اللون فاعتمدوها والله لا يحرمني منكم. حبيت بس اقول لكم Essence ال palette تبعتها اللي عن جد كتير حلوة. طيب بس اكسسوارز. حلو، والله مو حلو عن جد، كتير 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 بجنن. يعني فيكم تحطوا فيه coffee، تحطوا فيه هيك شاي، كتير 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 بجنن. هيك وانتو رايحين بيعطي لمعة كتير حلوة، كتير كتير بجنن. حتى على مسكة الايد، على فكرة انا ايدي اللهم بارك ايدي صغيرة، على مسكة الايد مثل الميكروفون، فكتير حلو. ان شاء الله بطلع بيه هيك شي طلعة وبصور لكم ان شاء الله بالسيارة. شفتوا؟ ان شاء الله هيك. فيه فصوص، يلا تقطع. بسم الله الرحمن الرحيم. بس نظبطه، معلش هاي لزقها هون. المهم هو بيجي هيك حلو عن جد كتير حلو. بين انا رح اعمله هيك بس مشان افرجيكم حد ما ازبطه. شفتوا؟ هاي كمان كتير بجنن، يعني موجود معها يعني فصوص. انا هريهم بالهنا. شو في فاضل جوا؟ هذا شو؟ stickers، قطط بتبين. شفتوا القطط؟ كتير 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 بتجنن. فاخدت هيدي 3 stickers او 4 stickers. تمام، هاي هن كتير كتير حلوين وكتير بيبينوا هيك، يعني بيبينوا في الايد كتير حلوين. فانا اكتر شي عجبني عن جد هن هدول تبع العين، حبيتهم كتير. على فكرة عندي التهاب في الفم الله يعزكم، مشان هيك عم بحكي تقيل. انتم متعودين علي. كيفكم؟ ان شاء الله مناح، اموركم منيحة الى اخره. يلا شو هالطلبية كلها تبعتي اللي هي مكسرة هيك. كمان اخذتها عين، شو يعني ما تكسرت الحمد لله، بنت كتير بتجنن، فخمة والله فخمة. رح اقوم افرجيكم ياها، كتير فخمة. شوفوا كتير فخمة، كتير فخمة جد كتير حلوة. ان شاء الله يا رب. وهاي اكسسوارز كمان، هاي السلسال. تمام، لانه انا لما بلبس هيك بعمل الحجاب هيك بعمله قصير، شفتوا؟ يعني الرقبة بتبين، فمشان هيك بشتري هيك قصص مبينة، يعني ما احتاج اقرب. شفتوا؟ هي من هون بتبين، يعني ما بعرف هذا حديد ولا شو، بس هي بلاستيك، هاي بلاستيك مش حديد، هاي بلاستيك. حلوة منها بطالة. هاي من ناحية. شو في كمان؟ افرجيكم شيء لهون عشان افرجيكم اياها. هذول ببينوا خواتم، تمام، تبع الأفرع. شوفوا بس لازم انقصهم هيك، ايد تكون كتير قوية مشان انقص. فهي تمام، هذا هو اللي أخذته. أقول لكم تكرموا هيك هيك. أكيد أنت رح تعملوا بس واحد أو اثنين، مو رح تعملوا هاي القصص كلياتها مبينين. تمام، فهي هن أكيد يعني بس هيك أو هيك. أنا حبيته بالمفهد هذا كتير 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 بجنن فخم، يعني بيجي على الإيد كتير بجنن كتير فخم من جد. فهذا هو هدول هن. في كمان هذا خاتم عادي normal، ما تاخذون والله ما قادرة أحكي لأنه والله العظيم والله العظيم تمي كلياته منفوخ. هذا بيجي هيك عين، ما بعرف أنا شو مع العين أنا. هي تبين تليفون عامل focus. تمام، شفتوا؟ هي عين يعني. وحتى على فكرة ال size ما حاطين ال size. تمام، فهو بيجي هيك. فأنا قصص بحبها كتير، بحب كتير القصص اللي هيك بيضة، يعني على الذهب الأبيض أو هيك شيء. ما بحب كتير القصص الصفرا، فكتير حلو، كتير بجنن، من جد عجبني. هي هنا. هاي تبع البيت يعني، والله فخمة. أنا اللي عم شوف هلا كتير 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 فخمة، يعني هيك، يعني كيف بتفتح؟ والله هيك، أيوة كيف بتبين هيك، يعني بالواقع كتير فخمة عن جد. شوفوا، شفتوا كيف عم تبين؟ كتير فخمة، حتى اللمعة كتير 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 بتجنن. أنا من الناس اللي بتحب شي اسمه tiger، عيون، شو كمان، أفصوص أكتر شي. فهي بتحطها في يعني في هذا، المهم لازم هي حدا قوي، لازم اهل البيت هنا يعملوا فبتمليها. تمام، من في انابيب هيك بتجي هيك طويلة، فبتمليها بتاخذيها معك في الشنطة، كثير حلوة. كمان ما انا بموت شيء اسمه فصوص عن جد، من القصص اللي بحبها. لو في اعمل غرفة كلها فصوص بعملها. فشو كمان بنات، هاي السمسار كمان فاضل بس قطعتين. هاي كمان اخذتها حق العشاء. هلا لازم نروح نتغدى لانه صار الساعة 2:30. يلا نلخص الموضوع لانه نحن تابعنا هيك طلع كتير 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 بتجنن كتير. شوفوا ما شاء الله يبين كتير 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 يا بنات بتجنن. شوفوا ها بتجنن كتير. ها هاي شو طلع ايش في عنكبوت؟ شو نلخص لكم بسرعة عشان ما يجي الفيديو طويل. هاي كمان أخدتها كان عليها خصم. عن جد كتير حلو. هاي في الطول يعني بتجي هيك، بس يعني كيف لكم يعني أسيرة في الرقبة، بس أنا لأنه أنا بحط حجاب قصير فعادي رح تقبلني. فهاي الطلبية خلصت. الله لا يحرمني منكم، وبحبكم كتير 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 كتير، وبتمنى يعجبكم الفيديوهات تبعيتي، وبتمنى تتابعوني وتعملوا like و subscribe وتفعيل الجرس، وبتمنى اشوفكم على خير، وكل عام وانتم بخير، والله لا يحرمني منكم يا احلى متابعين في الدنيا. الله لا يحرمني منكم، بحبكم كتير كتير. بشوفكم ان شاء الله فيديو جاي و vlog جاي. هلا بنات بعد ما خلصنا، انا جايبه معي شو هذا العصير في الهيدا. تمام، شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. حبيت اصور لكم بس اللمعة عشان تشوفوا كيف. وهي العين اللي اشتريتها من شيئان، وهيدا الخاتم. Thank you.